بيك، زارتنا البركه. تفضلي تفضلي يا مدام، الحانوت حانوتك راهو، سلعتنا سلعه بريمه، غير اخلط يا كريمه. يا خميس. هاوليك هاوليك، سامحني يا ببيشه، قلت لك الكلمة نتاعك، تو نعطيك هبوطك. يا خميس، وش بيه؟ نهار مغلي. سامحوني يا مساوين، المسيو حاجته بيا. سي ببيشه، واش تحب عندي؟ مش تشوف فين ليه مع الكليونات؟ بسم الله الرحمن الرحيم، انا كليونات يا بنتي؟ وفاش تبيعي ولا بنت بيعي يصل الجنون؟ ماني نترين على الخدمة جديده. خدمه؟ انا خدمتي باش تهبليني تو. ها ولدي يفهم، ما يختي حياة حلت حوانيت، اللهم صلي على النبي، باش تتكم بالسلع. عاد قالت لي في عوض نحط برانيه نحطك انت، مش انت عليا انا نشد الحانوت، ونحن اليوم عندنا اجتماع طارق باش نتكماصم في ال commerce. commerce؟ العيلة مخطوبه على ال commerce اخويا. ايه، وانت ما شاورتي باش تخدمي ساعه؟ ومن هون شاوروا خاي مجلس لامه. يا ربي، انا واش نداني هنا في الدار؟ حكم تاع فاح ولا كلب عسل؟ ما تشاورينيش. حشاك يا ببيشة، انت راك راجلي ونني عيني من جوه، ونا ما نعين خيط في يبرة كان ما نشاورك انت، نهار اللي كنت نترينو باش نجي نقول لك. اي لا، كما ما وافقش. عاد خويا كاكا كي ما توافقش من حقك، انت حر. انا ما تخدميش. ولاش اخويا ما نخدمش؟ انت ما توافقش حر على روحك، ونا نخدم على روحتي حر على روحي. مالا واشي هي الديمقراطية والحرية؟ ولا عملنا ثورة كاكا عياءة ما نستلصخوا منها حد شيء. وثم انا تو جتني فكرة في مخي نحب نقولها للفهم خويا قبل ما ننساها.